السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأذان من الأشياء اللي ممكن المؤمن يحصل من خلالها أجر كبير وثواب عظيم من الله عز وجل، وطبعا احنا عارفين مكانة المؤذن عند الله عز وجل والثواب والأجر اللي بيحصل عليه من خلال هذا الأذان. بس احنا في الفيديو ده مش هنتكلم عن أجر أو مكانة المؤذن عند الله عز وجل ولا عن فضل الأذان، إنما هنتكلم عن شيء قد يكون عقبة أمام أغلب الناس الذين يريدون أن يؤذنوا. أي واحد عايز يأذن ممكن تلاقي عنده العقبة دي، وهي إن أنا صوتي وحش، وبالتالي مادام أنا صوتي وحش هبعد عن الأذان ومش هأذن، وبالتالي مش هحصل على الأجر والثواب اللي بيحصل عليه المؤذن. فإن شاء الله من خلال هذا الفيديو هنتعرف عن شوية حاجات تخلي صوتنا كويس، يطلع بصورة أحسن، ولو على الأقل وانا بأذن ما يبانش ان انا صوتي وحش. ده اقل شيء ممكن نحصل عليه بعد هذا الفيديو ان شاء الله، ان انا وانا بأذن الحاجة الوحشة او الصوت الوحش اللي كان عندي ما يبانش خالص في الاذان. بس قبل ما نبدأ، لو انت مش مشترك في القناة اعمل اشتراك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله باستمرار، ويلا بينا. بس انا عايزك في البداية كده تتفق معايا ان اهم حاجتين في الاذان بداية الاذان ونهاية الاذان. انا لو اتقنت الشيئين لما بداية الأذان ونهاية الأذان هقدم أذان بصورة رائعة ترضيني أولا قبل ما ترضي المستمع. طيب إزاي وشمعنا أساسا بداية الأذان ونهاية الأذان لازم أخلوهم بصورة كويسة؟ بداية الأذان أنا لو بدأت صح الأذان هخلي المستمع عنده انتباه للي أنا هقوله. المستمع أول ما يلاقيك داخل عليه بصورة كويسة هيبدأ يسمعك، علشان كده بداية الأذان شيء مهم. أما نهاية الأذان فأنا لو قفلت الأذان بصوت كويس أو بطريقة معينة هنقولها دلوقتي إن شاء الله، هخلي أذن المستمع في راحة كأنه مش عايز يسمع أي حاجة بعد الأذان اللي سمعه منك. طيب إزاي يكون الكلام ده؟ أولا الأذان مثنى مثنى، يعني كل حاجة اتنين اتنين. فأول مقطع من الأذان اللي هو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر عبارة عن جزئين، الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هناخد الجزء الأول. الجزء ده هيكون سريع، مش سريع ان انا اقول الله اكبر الله اكبر، لا طبعا انا مش بجري، ولا بطيء، لان انا لو بطأت في الاذان ده هيحتاج ان في حنجره تساعدني ان انا من الاخر يكون صوتي كويس، وما دام انا صوتي وحش فانا مش هستخدم الطريقه دي. فهيكون الاذان بصوره سريعه. ازاي؟ بالطريقه دي، الله اكبر الله اكبر. فانت لو عملت الجزء اللي احنا قلناه ده بصوره معتدله في السرعه هتكون اجمل مما يكون. ان هو انك تعمل ايه تاني؟ الله اكبر الله اكبر. على فكرة الطريقة اللي انا عملتها دي مش محتاج ان انا يكون صوتي حلو على الاطلاق، مش محتاج ان انا يكون صوتي كويس ولا صوت حلو خالص، مش محتاجة كده خالص. كل اللي انا محتاجه ان انا اخليها سريعة بصورة معتدلة، وهو اللي انا اقول تاني الله اكبر الله اكبر. جربها مع نفسك، وقف الفيديو وجربها مع نفسك وبعدين كمل معانا. الجزء الثاني من الأذان وهو طبعا الله أكبر الله أكبر. الجزء ده هنقسمه لجزئين، الله أكبر الله أكبر. الجزء الأولاني منهم هنخليه سريع زي الجزء اللي احنا قلناه في البداية. ازاي؟ نجيب من الأول الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. شوف أنا عملت إيه؟ الله أكبر الله. خليته سريع زي نفس السرعة اللي أنا عملت بيها الجزء الأولاني. يبقى أنا معايا 3 أجزاء من المقطع الأول من الأذان بعملهم بصورة سريعة. نجيبهم مع بعض. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. تمام؟ وأظن إن دي مش حاجة صعبة، يعني إنك تعمل الطريقة دي مش محتاجة صوت كويس زي ما إحنا قلنا، دي محتاجة بس إتقان وسرعة محددة عشان تحصل على أفضل طريقة أو أفضل شيء ممكن. نيجي بعد كده لأهم جزء اللي هو الجزء الرابع من المقطع الأول في الأذان. الجزء ده هنخليه طويل. إزاي يا عم؟ أنت مش لسه قايل إن أنا لو خليت الصوت طويل ده هيحتاج مني إن أنا يكون صوت كويس؟ بس استنى، بس إحنا هنعمله بطريقة ما تخليناش محتاجين إن إحنا يكون صوتنا كويس. إزاي؟ هخلي طبقة الصوت اللي هدخل بيها الجزء الرابع عالية، وبعدين أنزل، وبعدين أعلى، وبعدين أقفل. عالية أنزل أعلى أقفل. إزاي يعني؟ مش فاهم. نجيب الأذان من الأول بالطريقة دي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. فأنا عليت وبعدين نزلت في درجة الصوت وبعدين عليت تاني وقفلت. ده مش محتاج على فكرة مهارة صوتية ولا أي حاجة، بس أنت لو عايز تحط مثلا
اي تركايه مثلا كده في الاذان، ممكن تعمل الرجه الصوتيه، ودي اللي بيستخدمها امام الحرم الشيخ ياسر الدوسري. طبعا ده شيخ مشهور، انت لو تابعته ولقيته كده وهو بيقرا، لو الكاميرا جت على وشه وهو بيقرا هتلاقيه بيعمل الرجه الصوتيه المشهوره، ان هو بيحرك الفك السفلي في القراءه، دي اللي بتطلع منه الرجه اللي هي المعروفه بالطريقه دي. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. فتلاقي بيحرك الجزء السفلي او الفك السفلي علشان يحصل على الرجه الصوتيه، فانت ممكن تعمل الحركه دي عشان تعمل رجه في الاذان، بانك تعمل كده: الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر، انك تعمل الحركه اللي احنا قلنا عليها. بس للنصيحه ما تكترش منها، علشان هيبقى شكلها بايخ لو انت كترت منها زياده عن اللازم. فانت استخدمها مثلا زي ما بنحط الملح كده على الطعام، احنا ما بنحطش الطعام كله ملح، لا احنا بنحط بس حاجه بسيطه كده على الطعام من الملح، فانت استخدم الرجه دي على اكنها ملح، والاذان عامل زي الطعام، فانت حط منها حاجه بسيطه، ما تكترش منها زي ما قلت لك علشان ما يبقاش شكلها وحش في الاذان. ونصيحه في الجزء الاولاني اللي هو الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر، بلاش تقول الله أكبر بالجيم، الله أكبر غلط، خليها كاف، والكاف هنا حرف من حروف الهمس لأنه ساكن، فاحنا هنقول الله أك. حتى لو انت صوتك كويس وغلطت في غلطة زي دي، ممكن المستمع ياخد باله فيعرف ان انت اذانك ملوش اي لازمة، لانك بتغلط في الاذان اصلا. فاحنا مش هنقول الله اكبر الله اكبر غلط، احنا هنقول الله أك الله أك الله أكبر الله أكبر بالكاف. فده كان المقطع الأول من الأذان، وده أهم أول جزء في الأذان. يعني لو أتقناه يبقى احنا بصورة صحيحة نقدر نقول إن احنا أتقنا 50% من الأذان بصوت كويس. نعيده سريعا: الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أما بقية الأذان فده شيء سهل على فكرة، كل المهم في بقية الأذان إنك تخلي الجزء الأول قفلته تخليك مستعد للجزء الثاني، إنك ما تقفلش قفلة تخليك مش مستعد للجزء الثاني من المقطع. زي مثلا أشهد أن لا إله إلا الله، لو أنا قلت أشهد أن لا إله إلا الله، على فكرة أنا كده قلتها بصورة خاطئة، لأن أنا قفلت قفلة ما تخلينيش مستعد إن أنا أقول الجزء الثاني من المقطع ده. فأنا هعمل إيه؟ أخلي القفلة في الجزء الأول من المقطع تؤهلني إن أنا أبدأ الجزء الثاني من المقطع، فهنقول بالطريقة دي: أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. بخلي نهاية الجزء الأولاني صالحة إن أنا أبدأ الجزء الثاني. وطبعا لو أنت خليتها بصورة سريعة، اللي هو الجزء الأول بصورة سريعة والجزء الثاني بصورة طويلة زي ما عملنا في الله أكبر اللي احنا خليناها بصورة طويلة في المقطع الأول، وهكذا إلى نهاية الأذان. نيجي بقى لأهم تاني شيء في الأذان، وده لو أتقناه هيخلينا نكمل الأذان بصورة صحيحة 100% إن شاء الله، وهو الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إزاي نعمل الجزء ده؟ إحنا قلنا في بداية الأذان إن إحنا نخلي الله أكبر بصورة سريعة، هنعكسها بقى في الجزء الأخير، هنخلي الله أكبر اللي هي في آخر الأذان طويلة. إزاي؟ بالطريقة دي: الله أكبر الله أكبر. أيوة بالطريقة دي هنخليها طويلة، ونستخدم برضو الرجة زي ما عملناها في المقطع الأول في بداية الأذان. أما الجزء الثاني من المقطع الأخير من الأذان اللي هو لا إله إلا الله، ده هنعمله بالطريقة دي: لا
إله إلا الله. كل اللي أنا عملته إن أنا نزلت تدريجيا في طبقة الصوت، وده علشان أعمل راحة لأذن المستمع. لو أنا قفلت له القفلة دي هيكون الأذن عندها استرخاء، مش عايز يسمع أي حاجة بعد كده، وبالتالي أكون أنا قدمت الأذان بصورة صحيحة، وبكده نكون خلصنا الأذان. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله.